هلا والله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا اسف على التأخير، تأخرت هواي هواي عليكم، ما نشرت مقاطع. صار لي اكثر من اسبوع او هيك اسبوع او هيك. طبعا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو راح يفرحكم هواي هواي. طبعا هذا قامت شركة كلاش اوف كلانس بتحديث جديد، راح اشرح لكم هسه على التحديث. طبعا التحديث بهالايام الجاية، اسبوع، اقل من اسبوع اصلا يجي. تقديم التحدي، تهاجم بعض، طبعا تسوي مباريات ودية بينك وبين اعضاء ال clan. طبعا تسوي مباريات ودية. طبعا اكو ثلاث تصاميم تقدر تختارها بذن المباريات الودية. تقدر تلعب انت وصاحبك، تطبع على معلومات ال clan وتدز دعوة، واي واحد يقبل المباريات الودية مثل المباريات الموجودة. موجود، المباريات شنو الموجودة؟ المباريات الودية موجودة في كلاش رويال. وهسه اطلقت كلاش اوف كلانس هم تسوي مباريات ودية بينكم. طبعا هذا التحديث كلش حلو. طبعا المباريات ودية حلوة، تقدر مثلا تصميم بالحرب صعب خصمك، خل صاحبك يسوي وتلعب انت وصاحبك، تشوف من ياجه تسوي. طبعا هذا، وراح اخلي رابط شو اسمه السوبر سيل او التحديث او الهاي بالوصف. طبعا مثل ما ذكرنا بالفيديو، احد فيديوهاتنا تقول، من طبع الرابط روح على جوجل كروم وسوي ترجمة للكتاب حتى تطلع لك اللغة العربية. طبعا لما التحديث الجاي، جوهرة واحدة للموارد، مو للسبيلات، للموارد، بجوهرة واحدة تستمر يمكن لمدة اسبوع. وهاي طبعا، ورا ما تصير على جوهرة واحدة قبل، وراها تصير مباريات ودية بينك وبين الأعضاء الموجودين بال clan. طبعا هذا كان نهاية فيديو لي لكم. شكرا لمتابعتكم. Benjamin is